ناسين زي ما بنقول من الترانيم القديمة اللي الناس يمكن حفظها يعني عن ظهر قلب زي ما بنقول. الجميل في الترنيمة هي الأمان اللي بيعيش بيه الإنسان مهما كان البحر مضطرب في العالم. ودايما الآباء أدونا التشبيه دي إن الكنيسة أو حياة كل إنسان بالضبط زي السفينة اللي ماشية في العالم، والبحر أو العالم يشبه البحر أو البحر يشبه العالم، الاثنين مع بعض بيشكلوا خطر على السفينة. لو دخلت المية جوه السفينة ممكن تغرق السفينة. اللي يطمن الإنسان سواء في حياته الروحية سواء في حياته في العالم سواء في الكنيسة، كل الكنيسة هي محفوظة دايما حتى لو هي سايرة في وسط البحر الهائج. وعشان كده بقول من الترانيم اللي بتدي طمأنينة للإنسان اللي بيرفع عينه بيشوف، لا ينظر إلى البحر الهائج ولا يضطرب من البحر الهائج، إنما ينظر إلى قائد السفينة وربان السفينة. فاكرين في ترنيمة بتاعت أطفال صغيرين بتاعت إيه يا ريس؟ يسوع في السفينة، يسوع في السفينة يا ريس، قوة عظيمة يا ريس. هي دي من احنا اطفال صغيرين نسمع الترنيمة دي، معناها اتحفر جوانا ان المسيح في وسط سفينته، في وسط كنيسته، في وسط حياة الانسان. واقدر اقول تأمل كده بسيط على الحتة دي، احد الاباء قال كل ما السفينة ماشية في البحر وتاجي موجة وتقلب السفينة لدرجة انها ممكن تغرق، تاجي موجة تانية من الناحية التانية وترجع السفينة للوضع الطبيعي بتاعها. العالم البحر يريد ان يغرق الانسان، يريد الشيطان يريد ان يدمر حياة اولاده اولاد الله، الشيطان يريد أن يدمر الكنيسة، ولكن الله يحفظ الكنيسة حتى ولو هي في وسط هذا البحر الهائج، ويرجع ويجيب موجة، موجة قصاد موجة. بس موجة، فاكرين التأمل بتاع الأسبوع اللي فات، يد تسيء لكن في يد إيه تحمي، موجة عايزة تغرق وموجة من ناحية تانية بتنقذ حياة الإنسان وسفينة الإنسان وكنيسة الله. نرنم مع بعض الترنيمة بقلب مطمن ونظرين إلى ربان السفينة رب المجد يسوع. وسط البحر الهائج وأنا سائر تضربني تجعلني حير، ويسوع باين تركني، ويسوع باين تركني، ولا عدت يشوف هولي الليل وظلامه
عيني والدموع لا تترك والنعاس الهادي قد فرغ أجفاني والنعاس الهادي قد فارق أجفاني يسوع لما رآني أسرع إلي في ياسي وظلامي نور عيني لما شفت صرخت ارحمني لما شفت صرخت ارحمني جي انقذني وتحنن ليا جي انقذني وتحنن عليا اخذت المجد أجدف خابت آمالي ضعفي وعجزي وجهلي زود أحزاني ويسوع عشط شايفني ويسوع عشط شايفني امتى تيجي يا ربي وترد لي امالي امتى تيجي يا ربي وترد لي امالي يسوع لما رآني اسرع إلي في ياسي وظلامي نور عيني لما شفت صرخت ارحمني لما شفت صرخت ارحمني جي انقذني وتحنن عليا جي انقذني وتحنن لا يا كنت غرقان ويائس ويا ملي مقطوع جيت لي يسوع حبيبي أزرف له الدموع لما رآني عطف علي لما رآني عطف علي مد إيده الحلوة ومسح لي عيني مد إيده الحلوة ومسح لي عيني يسوع لما رآني أسرع إلي في ياسي وظلامي نور عيني لما شفت صرخت ارحمني لما شفت صرخت ارحمني جي انقذني وتحنن عليا جي انقذني وتحنن